اهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناه عبد الحق العلوي سور يوتيوب. كنبغي نشكر الناس اللي خلاو لي دي كومونتير سور لا فيديو بريسيدونت، ميرسي بوكو. وكنبغي نشكر واحد السيد اللي طرح لنا واحد السؤال اللي هو غادي نحاول نجاوب عليه اليوم. قال لنا واش كيفاش كيدوز لونتروتيان دومبوش في سونتر دابيل، و دوزيام كيسيون واش كنحتاجو ان فرونسي اكسيلون باش نقدر نخدم في سونتر دابيل. هاد لي دو كيسيون غادي نحاول نجاوب عليهم اليوم في هاد لا فيديو. بقى معايا ما تزابيش. بعد ما هضرنا على السونتر دابيل سي كوا، شنو هما لي زافونتاج اللي فيه وشنو هما الافكار الخاطئه اللي كانت عند الناس في لا فيديو بريسيدونت، اليوم غادي نهضروا على نهار غادي تمشي دوز لونتروتيان. دونك انت دابا حاليا دفعتي مثلا لو سي في، يطون ابلي عيطوا لك في التليفون وقالوا لك اجي راه عندك اونتروتيان. غادي اولا تحيد الخلع، حيت اونتروتيان راه شي حاجه اللي هي سهله بزاف، كتكون اون فاس مع واحد السيد ان ريكروتور، يعني هو انسان وانت انسان، يعني ما كاينلاش الخوف ولا الهلع، لا داعي لذلك. حاجه اخرى، بزاف الناس مخلوعين من لونتروتيان حيت باللغه الفرنسيه. اليوم ان شاء الله ما يبقاش عندك هذا الخوف هذا. ثالث حاجه كدي معاك لو سي في. دونك لو سي في انت ديجا دفعتيه، كتدخل لونتروتيان تكون عندك ان سي في. حاول ما امكن المعلومات اللي عندك في لو سي في هي اللي غادي تقدمها للريكروتور. ما يمكنش يكون واحد التناقض بين شنو مكتوب في لو سي في وبين الهضره اللي غادي تقول. قبل ما نهضروا على لونتروتيان نبغي ندير واحد الاشاره ان اللغه الفرنسيه راه ما صعيباش. لونتروتيان غيدوز باللغه الفرنسيه، اللغه الفرنسيه ما صعيباش. اللغه العربيه اصعب بكثير، فاذا كنتي عندك مستوى لا باس به في اللغه العربيه فكن على يقين انك تقدر تتعلم اللغه العربيه الفرنسيه. بوتيتر وقيلا وقع لك مشكل فاش كنتي صغير، ولا صادفتي صعوبات واحد الفتره من حياتك ملي كنتي باغي تتعلم اللغه الفرنسيه، ولكن هذا ما كيمنعش على انك ما عمرك ما تتعلم لها. بالعكس اللغه الفرنسيه سهله الا طبقتي لو ستريكت مينيموم، يعني السهل الممتنع في اللغه الفرنسيه غادي تكون تو تون سور بيان. نعطيك مثال بسيط، اللغه الفرنسيه دائما فيها سوجي فيرب كومبليمون. العربيه حنا عندنا العكس، كنديروا فعل فاعل مفعول به. الخطا اللي كيرتكبوا بعض الناس ملي كيبغي يتكلم باللغه الفرنسيه هو انه تيترجم من العربيه للفرنسيه. مثال، اكل الولد التفاحه، كيجيك غادي يدير الا دار ترجمه حرفيه غادي تعطيه ا مونجي لونفون لا بوم، وهذا بطبيعه الحال خطا، حيت الفرنسي كيبداو بلو سوجي كيتبعوا لو فيرب، وحنا العرب تنبداو بالفعل ثم الفاعل. فدائما دير هذه في بالك، ما عمرك ما تحاول تترجم. هذه الاولى. ثانيا اللغه الفرنسيه تتوفر على 150 الف مفرده، اللغه الانجليزيه 600 الف مفرده، في حين ان اللغه العربيه عندها 12 مليون و 300 الف مفرده. لك ان تقارن 150 الف راه ماشي هي 12 مليون، عدد فرق هائل جدا. يعني اذا كان عندك مستوى مزيان في اللغه العربيه فهذا دليل على ان القدرات العقليه ديالك راه مزيانه، وانك تقدر تتعلم اللغه الفرنسيه. انت فقط ما مشيتيش بالطريقه الصحيحه في المره الاولى باش تتعلم اللغه الفرنسيه، وممكن ولا عندك واحد الهاجس منها. فيعني اليوم ان شاء الله غادي نبين لكم بان اللغه الفرنسيه ما صعيبه بزاف، وان راه ساهل باش تولي تميتريزيها وتطونسور بيان وتهضر مزيان، تهضر مع الناس يفهموك ويهضروا معاك وتفهمهم، حيت هذه هي التواصل. ملي غيقول لك شي واحد شي حاجه غادي تسمعها وغادي تجاوب. هذه هي اللغه الفرنسيه. ان شاء الله اليوم غادي نتكلموا على هذه النقطه. اذا لونتروتيان دومبوش كتكون فاس او ريكروتور. لو ريكروتور واحد السيد خدام تابع لديك الشركه، يعني تيقلب لهم على دي بروفيل اللي غادي يوافقوا داك الشيء اللي تيقلبوا عليه. دونك خاصهم في ان سونتر دابيل فرونسي شنو غيخصهم؟ خصهم واحد السيد اللي غادي يعرف يهضر باللغه الفرنسيه، واللي غادي يعرف يتحاور مع كليان فرنسي. يعني انت ملي غادي يجوك دي زابيل فاش تكون خدام في سونتر دابيل تيعيط لك كليان فرنسي، يعني ملي غادي يهضر معاك غادي تحاول تجاوبه بالفرنسيه. اذا هذا الريكروتور تيقلب على شي واحد بحال هذا، ما تيحتاجش ان ديبلوم ولا ما تيحتاجش يعني دي كاليفيكاسيون في شكل، كيحتاج غير فقط اللغه تكون مزيانه. اللغه اللي كيحتاج السونتر دابيل ماشي هي معقده، راه ماشي الفرونسي ديال فولتير تو سامبلومون، هذه هي الفرونسي. ما كاينلاش تطول في الجمل، خاص الجمل يكونوا سهل الممتنع، سوجي فيرب كومبليمون. هذه وحده. ثانيا ترد البال لمخارج الحروف ديالك. بيان سور انت ملي تدخل لونتروتيان ما غاديش تقول لي بونجور جو مابيل ريشار، لا، خاصك تحاول ما امكن تنطق باللغه الحروف بحالهم. حاول ما تغوليش لو ار، الا كان عندك لو ار فيه مشكل حاول تخدم عليه، راه ساهل. هما اللغه الفرنسيه ار تيخرجوها من هنا من القرجوطه، حنا اللغه العربيه الراء تنخرجوها باللسان. يعني هنا خصك تولي دير الفرق.
لو ماروك ماشي لو ماروك. الا كان عندك هادشي مزيان غادي راك تجاوزتي واحد المرحله الاولى، هادي مزيان، هادي النقطه الاولى. دونك قلنا المخارج الحروف يكونوا مزيانين يعني لا برونونسياسيون، ويكون عندك لانطوناسيون مزيانه. وثالث حاجه هي لا سانتاكس. لا سانتاكس هي اللي قلنا قبيله هي تركيب الجمل. ملي لو ريكروتور تيسولك بعض الاسئله وكتجاوبو انت بهذه الطريقه تيقول هاد السيد راه مزيان، هو اوتوماتيكمون هادشي تيتبازا عليه 80%. ما كاينش غيبقى يدخل معاك في التفاصيل وكذا وكذا، وانت اصلا ملي غيسولك شي سؤال حاول دائما جاوب بطريقه مباشره، سوجي فيرب كومبليمون، وما تطولش وما كاينلاش تكتب لي كونيكتور لوجيك اون افي تو افي باسكو دوطون بلوس كو داكشي حاول ما امكن تفاداه، استعمل السهل الممتنع، سوجي فيرب كومبليمون. اول سؤال لو ريكروتور يسولك هي لا بريزونطاسيون، تيقول لك بريزونتيفو لا بريزونطو يعني قدم راسك. هاد ليكزيرسيس خصك تكون تتميتريزي، حيت في اي خدمه غيسولوك هاد السؤال، وجميع لي زونتروتيان اللي غدوز حيت كاملين دائما بريزونتيفو، يعني اي انسان تتعرف عليه خصك تقدم ليه راسك ويقدم لك راسو. دونك حتى غادي يقول لك بريزونتيفو. لا بريزونطاسيون راه بحال فين ما مشيتي دفعتي فين ما غيكون عندك لونتروتيان غادي دير لا ميم بريزونطاسيون. باش كتبدا شكون انا؟ بريزونطاسيون دائما بصفه عامه خصك تجاوب على ثلاثه الاسئله كتجاوب عليهم في نابورت كيل بريزونطاسيون. اشنا هما؟ كي سويج من انا، كيسكو جو في اشنو تندير، اي كيسكو جو كونت فير اشنو ناوي ندير. بريزونطاسيون كيف ما كانتش في اي مكان وفي اي زمان وفي اي كوكب سولوك قال لك بريزونطاسيون كتقول شكون انا؟ من انا؟ ضروري تكون كتعرف راسك اشنو تندير وشنو ناوي ندير. انت اصلا ملي غيقول لك شي انسان بريزونتيفو وغتجاوب بهذه الطريقه بثلاث الاسئله اوتوماتيكمون كتجمع وكتطول معاه وما كتخليش ليه فين يزيد، حيت كتسالي معاه ما كتخليش ليه فين يزيد. هنا كيولي خصو ضروري يطرح لك سؤال ما كانش هو معول عليه، حيت غالبا ديال الناس كيدخل تيقول لي بريزونتيفو، تيقول لي جو مابيل عبد الحق جي 30 طون جي ان ماستر وكيسكت كيديرها. دونك الاخر اوتوماتيكمون الريكروتور كيسمعو اسكت كيسولو داكور اي بوركو فو فيني ترافايي ايسي. هنا كيبدا كتصعب عليك الامور. انا غنعطيك النصيحه اليوم واحد الطريقه يعني بتجربه زعما صراحه ومجربه وافيكاس 100%. غدير لا بريزونطاسيون، هادشي غتولي تبريباري قبل. جو مو بريزونط جو سوي فلان بن فلان بن فلان، جي طون داني، عندي ديبلوم كذا كذا كذا، عندي اون اكسبيريونس كذا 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 كذا. حاليا كاسكو جو في مانتون، حاليا انا كنقلب على خدمه. ما عمرك ما تحشم تقول جو شيرش دو ترافاي. لو فيت دو شيرشي ان ترافاي سي ان ستاتيو، الناس فرنسا تيعترفوا بها كانها ستاتيو، يعني كاين ترافايور كاين سون ترافاي مثلا شومور، كاين ايتيديون، كاين على ريشيرش دان امبلوا. فتا شي حاجه كنتي انت كتقلب على خدمه جو مي بريزون جو سوي على ريشيرش دان امبلوا، وهنا كتهضر على لومبلوا غير يناسبك. دونك الا كنتي في هذا لو كا غادي تقول ما غاديش تحشم. ثالث حاجه كيسكو جو كونت فير، انا ناوي نكمل. مثلا كاين شي واحد اللي كيدخل للسونتر دابيل بغى يخدم عنده باك بلس 2 في الجواب الثالث، حيت قلنا غتجاوب على ثلاث اسئله. الجواب الثالث تقول جو كونت فير طن، يعني جو كونت بورسويفر مثلا ميزيتود، يعني ناوي نكمل قرايتي، ولا جو كونت انتيغري واحد الشركه، ولا هنا خاصك تكون موجد. يعني الا قال لك لو ريكروتور بريزونتيفو ودرتي هذه الطريقه المجربه ديال كي سويج، جاوبتي على ثلاث اسئله. كي سويج شكون انا، كيسكو جو في مانتونون اش كندير حاليا، وشنو ناوي ندير كيسكو جو كونت فيغ. الا جاوبتي على ثلاث الاجوبه فكون على يقين غادي يحاول ما امكن هو يسالي معك لونتروتيان، حيت ما خليتيش ليه فين يبقى يسولك بزاف. النقطه الاخيره وهي حاول ما امكن تكون صريح، ما عمرك ما تكذب في ان اونتروتيان، حيت الا كذبتي غادي توحل راسك، ولا بديتي كذبتي في ان اونتروتيان قلتي شي حاجه ماشي صحيحه، اشنو غادي يوقع؟ غيولي الدماغ خدام، الوغ كنت خصك تكون دماغك مرتاح ملي تكون في اونتروتيان. هنا كتخلق راسك مشاكل وصعيب تخرج منها، وهنا كتولي كتلعثم في الهضره، ما كتبقاش عندك الثقه في النفس، وكتولي كما تنقولوا كتصرف الدفال، وهذه ما كاينلاش. يعني قول دائما الصراحه. قلنا لو سيفي اللي عندك هو انت خصك تكون ريبريزونتي في داك لو سيفي، ما يكونش الفرق اللي كاين هنا هو اللي كاين هنا، حيت هو اون ميم طون كيهضر معاك تيكون حاط قدام عينيه السيفي ديالك وتيقرا. دونك ملي غتقول لي شي حاجه مخالفه للسيفي هنا غتصعبها على راسك و tu vas perdre tes moyens. دونك اهم شيء تكون صريح وتكون كتهضر بثقه في النفس. ضروري تكون تهضر بثقه في النفس،
حيت الا كنتي كتهضر جو بريزونت انا اوتوماتيكمون السيد غيطلع عليه الدم غيقول هذا ما عندي ما ندير، هذا السيد باقي ما تايقش في راسو. كيفاش غادي يكون تايق في راسو يهضر ليا مع كليان فرنسي هذا ما عندي ما ندير به؟ بحال هكا غادي يقول اش غيخسر عليك؟ داكور سي بون فوتر سي في دو فاسون اي اونتر مي مان جو فوز ابيل دي كي يا لو بوزوان. هادي معناها سير دور دردر حتى نعيطوا لك. دونك حاول ما امكن انت ما تخليش ليه فين يهضر. ملي كيقول لك بريزونت توا كتبدا طن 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 سالينا، هو ما كيفهمش حتى شي حاجه، كيقول صافي سالينا داكور، وعاد كيبدا كيقلب لك على سؤال ما معولش انك غادي دير لي لا بريزونطاسيون بحال. ملي كدير لا بريزونطاسيون قاعده كون على يقين ان لونتروتيان il s'est passé à merveille à 90%. كون على يقين الا كنتي تايق في راسك وما كذبتيش ودرتي لا بريزونطاسيون كيف ما قلنا كون على يقين راك مقبول. كون على يقين. بطبيعه الحال اهم شيء لا بريباراسيون. لا بريباراسيون مهمه جدا، يعني راه ما يمكنش تمشي دوز ان اونتروتيان جو ما مبريباريش. ضروري تبريباري، كتعرف راسك فين داخل، شنو سميت الشركه، شنو تيديروا، هادشي خصك تكون عارف شنو تيديروا وانت شنو هما الطموحات عندك في ديك الشركه. حيت يقدر يسولك هاد السؤال تيقول لك انت مثلا حنا دخلناك اشنو غادي تبغي تولي مثلا دابا عام ولا عامين ولا 3 سنين. هادشي خصك تبريباري، ما يمكنش نقول لك انا، ولكن انت خصك تكون عارف. انت ملي كتدفع لشي شركه كتكون عارف هما الميتي ديالهم شنو تيديروا، كتكون عارف شنو هما لو نومبر دو بوست اللي عندهم كذا كتكون عارف لو ماكسيموم دانفورماسيون. يعني خصك تحاول تانفورما قبل ما تمشي لاي شركه، تمشي دوز اونتروتيان سول على الشركه شكون هو المدير، شكون هما كذا، شنو هما كذا، شنو هما كذا، شنو كيديروا شنو ما كيديروش، تكون عارف حيت يقدر يسولك. وانت ملي كتكون عارف مزيان شنو كيديروا الناس في الشركه انت اصلا تولي عندك واحد الفكره. كتقول دابا مثلا انا حاليا تنبريباري الماستر مثلا في لوديت، يعني تنقول انا واخا ندخل مثلا باقي ما عنديش الماستر غندخل ديك الشركه من عام عامين غنكون خديت الماستر غنكون بديت معاهم تعلمت، نقدر جو بو اسبيري دون 2 3 ans نوليت انا مثلا كوميسير كونط ولا نولي اوديتور ولا كذا ولا كذا ولا كذا. دونك هادشي ضروري. دونك لا بريزونطاسيون قلنا قبل تو بريبار بريباري الشركه شنو فيها شنو تيديروا شنو ما تيديروش، تكون عارف ديجا سي كوا سونتر دابيل. ولهذا ضروري ترجع الفيديو اللي قبل اللي دوينا فيه على السونتر دابيل وتكون عارف شنو باغي تولي. دونك الا عرفتي هادشي ما يمكنش نقولوا لك، انت اللي خصك تبريباري دير فرقه وسير. دونك اون فوا هادشي تكون عارفو وضابطو مزيان غادي تدخل لونتروتيان كتهضر بثقه في النفس وكتهضر باسلوب سلس جدا، يعني ما كتطولش الجمل، تدير جمل مختصره مختصر المفيد سوجي فيرب كومبليمون. غادي دوز الامور طيبه وبخير وعلى خير. بور ريزومي دونك لو فرونسي اللي غتحتاج في سونتر دابيل راه ما صعيبش بزاف، خاصو يكون عندك ان بتي بو دو فوكابولير بطبيعه الحال، يكون عندك كلمات فوكابولير. هما الكلمات كاين واحد الكلمات اللي خصك تكون عارفهم باش ما كتلقاهم ملي كتحتاجهم تلقاهم. هذه الاولى تكون سامبل، يعني دائما سهل الممتنع، ما عمرك تطول الجمل وما عمرك تحاول تهضر باسلوب ديال اللغه الفرنسيه ديال القرن 17 ولا القرن 18 ما خدامش داكشي. هضر باسلوب ديال دابا سوجي فيرب كومبليمون. هاد جوج النقاط الى تبازيتي عليهم وزدتي عليهم لا برونونسياسيون اللي قلنا في الاول انك تقول با لو ار. مثلا سميتي انا كان عندي مشكل، كان سميتي عبد الحق. اول نهار دخلت للسونتر دابيل اول ابيل قلت جو مي بريزون جو مابيل عبد الحق، وعيط لي الفورماتور قال لي لا حاول ما امكن ما تبقاش تنطق. انا عندي كاع ديك الحروف اللي ما كيتنطقوش في اللغه الفرنسيه، عندي العين والحاء والقاف عندي ودرت الغلط. دونك من تما مابقيتش كنقولها وليت كنقول عبدلاك ولا عبدال ولا كريم. دونك تو سامبلوم في سونتر دابيل ضروري تهضر بحال اللغه ديال دوك القوم، غادي تفهموا وغادي يفهموك وغادي دوز الامور طيبه. بطبيعه الحال انت ماشي مطالب يكون عندك فرونسي مجد، قلنا يكون عندك ان بتي بو دو فوكابولير، تكون عندك لا سانتاكس مزيانه قلنا هو تركيب الجمل، وتكون عندك لا برونونسياسيون والانطوناسيون مزيان. فوالا دونك الا بغيتو ان شاء الله في الحلقه الجايه نهضر لكم على وحده من هاد النقاط، ما كاين حتى شي مشكل. خليو لي دي كومونتير وقولوا لي المسائل اللي بغيتو نهضروا عليها في لا فيديو بروشين. وجو ريميرسي وتهلاو في راسكم والسلام عليكم ورحمه الله. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.